بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وبعد المفعيل او المفعولات خمسه المفعول مطلق والمفعول به والمفعول فيه والمفعول معه والمفعول لاجله وهذا بيت من الشعر جمع المفاعيل الخمسه ضربت ضربا ابا عمرو غداه اتى وسرت والنيل خوفا من عقابك لي ضربت ضربا أبا عمرو غدا أتى وسرت والنيل خوفا من عقابك لي ضربت ضربا ضربا والمفعول المطلق أبا المفعول به غدا والمفعول فيه الظرف وسرت والنيل هذا المفعول معه وهو المعية هذه خوفا «هو المفعول لأجله» إنتهى اللهم صلِّ وسلم وبارك على سيدنا محمدٍ بعدد خلقك ورضا نفسك ورضا بذلك ماتك إليه نجيمك لضيق بجاه مصطفى مولى الجميع وهب لي في مدينتي قراراً ورزقاً ثم دفناً في واغفر وفلي ولوالدي ولمشايخي والمسلمين آمين